بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتي المغاربة، مرحبا بكم من جديد لحلقة جديدة من قناتكم، قناة سيج الأراضي بالجرياج والبوطو. كالعادة نحيطكم بتكلفة التسييج بالمتر لينير، أهم العروض ديالنا إن شاء الله غادي نذكركم بها. كذلك شنو هما مختلف أنواع التسييج اللي كاينين في بلادنا، ناهيك عن أثمنة السلع. نبداو ب لي ديفيرون تيب ديال التسييج. شنو هما الأنواع المختلفة ديال التسييج؟ النوع الأول هو الكلوتير اون غرياج غالفانيزي، يعني التسييج بالغرياج غالفانيزي. يعني كنلقاو البوطوات ولا البيكيات ولا العود معاهم الكرياج. هذا هو الكلوتير اون غرياج غالفانيزي. بالنسبه للتسييج الثاني هو كلوتير شونتيي، يعني ديال الشونط، مثلا اوراش ديال البناء. المقاول كيدير واحد الزرب كيتسمى كلوتير شونتيي بدي بانو باش يحصر لو شونتيي ديالو حتى المخاطر، يعني يبعدهم على الماره وعلى الجوار الا كان في منطقه سكنيه. بالنسبه للتسييج الثالث اللي هو كلوتير اون فيل باربولي، يعني تسييج بالسلك مشوك. كتلقى اما تسييج بالسلك مشوك بالبوطوات ولا بالبيكيات ولا بالعود، كندوزو معاهم واحد خيوط بالسلك مشوك افقيين، اما 6 واما 5 على حسب العلو والتقابي ديال البوطو ولا ديال البيك. بالنسبه النوع الاخر اللي هو الكلوتير بروفيسيونيل، كيكونوا دي بانو ريجيد بالبانوات. هذا كيدير 600 درهم للمتر كاري، كيكونوا في ديك لي ريستورون ولا في لي سال جو. بالنسبه للكلوتير الخامس اللي هو اغريكول، كيكون الكرياج ومعاه الفيلي. بالنسبه لي بوطو اللي كنستعملو في كاع هاد التسييجات اللي ذكرت لكم، كاين البوا، كاين الفاخ وكاين البيطون ارمي. البوا والفاخ والبيطون ارمي. بالنسبه للانواع ديال الكرياج اللي كاينين، باش نذكروا الناس اللي ما كاين الكرياج غالفانيزي سامبل تورسيون وكاين تريبل تورسيون. سامبل تورسيون هو اللي فيه غير كروشي واحد. انا نوريكم كيفاش داير في الصوره، هانتوما تشوفوا الصوره دابا. بالنسبه لهاد الغياج سامبل تورسيون فيه الانواع، كاين غياج سامبل تورسيون ديال 16 على 50، سامبل تورسيون ديال 16 على 70، سامبل تورسيون ديال 16 على 80، سامبل تورسيون ديال 16 على 85، سامبل تورسيون ديال 15 على 80، سامبل تورسيون ديال 15 على 50، وسامبل تورسيون ديال 12 على 50. بالنسبه للغياج تريبل تورسيون، غرياج غالفانيزي تريبل تورسيون اللي عنده 3 الخرصات. احنا نبينو لكم الصوره ديالو، فوالا. بالنسبه للغرياج تريبل تورسيون ولا كيتسمى غرياج ديال 16 على 100. شنو هما اهم لي زارتيكل اللي كنلقاو في الغرياج في التسييج بالغرياج غالفانيزي؟ شنو هما هاد لي زارتيكل؟ بروميير ارتيكل كاين غرياج غالفانيزي او بلاستيفي. ثاني ارتيكل هو لي بوطو ولي كان. نقدر نلقاو عاوتاني لي بيكي و سميتو السواعد، ونقدر نلقاو عاوتاني لي بوطو اون بوا. بالنسبه للارتيكل الثالث اللي هما الفيل داطاش. الرابع لي طوندور. الخامس الارتيكل ديال السيمو مهم. والارتيكل السادس اللي هو الصابل بليس كرافيت. الارتيكل اللي مهم كذلك الحجر لو مايلون. الارتيكل المهم كذلك لو ترونسبور. وبالنسبه للارتيكل الاخر اللي هو لابوز البوطو. لابوز البوطو فيه الحفره، فيه الخرسانه، فيه لابوز. بالنسبه للارتيكل الاخير اللي هو المونتاج ديال الكرياج.
بالنسبه للاثمنه ديال السلعه، بالنسبه للاثمنه ديال الكرياج غالفانيزي هو اللي كنستعملوه بزاف. كاين الكرياج غالفانيزي 16 على 50 لوحده القياس هي المتر كاري، كيدير 23 درهم المتر كاري. 16 على 70 كيدير 20 درهم المتر كاري. 16 على 80 كيدير 19 درهم المتر كاري. 16 على 100 كيدير 19 درهم المتر كاري. 16 على 85 كيدير 18 درهم المتر كاري. 15 على 50 كيدير 19 درهم المتر كاري. 15 على 80 كيدير 18 درهم المتر كاري. و 12 على 50 كيدير 17 درهم المتر كاري، زائد وسيلة النقل إلى حنا تكلفنا بالنقل ديال السلعة. بالنسبة للكرياج بلاستيكي لوحدة القياس ديالو تا هو المتر كاري، عندنا نوعية واحدة اللي هي 16 على 50 كدير 25 درهم المتر كاري. بالنسبة لي طوندور، لي طوندور عندنا جوج الأنواع، طوندور غالفانيزي و طوندور بلاستيكي. هما الصور ديالهم انا نوريها لكم دابا. طوندور غالفانيزي ها الصورة ديالو كيدير 10 دراهم، كيدير 10 دراهم. و طوندور بلاستيكي ها الصورة ديالها كدير 12 درهم. بالنسبة للفيل داطاش، فيل داطاش عندنا جوج الأنواع، تي 12 و تي 16. وحدة القياس ديالهم هي الكيلوغرام، بجوجهم كيديرو 13 درهم الكيلوغرام. بالنسبة للفيل باربري السلك مشوك، عندنا جوج الأنواع تا هو تي 12 و تي 16. تي 12 كتكون فيه 100 متر لينيير، و تي 16 كتكون فيه 80 متر لينيير. تي 12 كيدير 100 درهم و تي 16 كيدير 130 درهم لينيتي. بالنسبة لي بوطو، لي بوطو عندنا لي بوطو سامبل و لي بوطو انكليني. لي بوطو سامبل ديال متر ونص كيديرو 40 درهم. لي بوطو سامبل ديال جوج مترو كيديرو 45 درهم. لي بوطو سامبل ديال جوج متر ونص كيديرو 55 درهم. لي بوطو سامبل ديال 3 مترو كيديرو 80 درهم. و لي بوطو سامبل ديال 4 مترو كيديرو 120 درهم. بالنسبة لي بوطو انكليني ديال جوج متر ونص كيديرو 55 درهم، و ديال 3 مترو كيديرو 80 درهم. بالنسبة للأثمنة ديال البيكيات راها تقريبا نفس الأثمنة ديال البوطوات، يعني اللي بغا يخدم البيكي ولا البوطو راه نفس الشيء. نجيو للعروض ديالنا الاعتيادية. عندنا بالنسبة للنوعية ديال الكغياج غادي نديرو جوج حالات، حالة كغياج متر ونص و حالة كغياج جوج متر. بالنسبة للكغياج ديال 16 على 50، كغياج ديال جوج متر في العلا بالسلعة بالخدمة بكلشي ديال 16 على 50 عولو جوج متر في الكرياج كيدير 85 درهم للمتر لينيير، فيها السلعة والخدمة وكلشي، فيها البوطو والكرياج لا مان دوفر كاملة، يعني تسييج توطال. بالنسبة للمتر ونص 16 على 50 كيدير 80 درهم للمتر لينيير. بالنسبة ل 16 على 70 في جوج مترو كدير 80 درهم للمتر لينيير. في متر ونص يعني 16 على 70 في متر ونص كدير 75 درهم للمتر لينيير. بالنسبة ل 16 على 80 في جوج مترو كدير 75 درهم للمتر لينيير. 16 على 80 في متر ونص كيدير 70 درهم للمتر لينيير. بالنسبة للأثمنة ديال 16 على 100 في جوج مترو كيدير 75 درهم للمتر لينيير. بالنسبة ل 16 على 100 في علو الكرياج متر ونص كيدير 70 درهم للمتر لينيير. بالنسبة ل 15 على 50 علو الكرياج جوج مترو راه كيدير 72 درهم للمتر لينيير. بالنسبة للكرياج ديال 15 على 50 علو متر ونص راه كيدير 70 درهم للمتر لينيير. بالنسبة للكرياج ديال 15 على 80 علو الكرياج جوج مترو راه كيدير 70 درهم للمتر لينيير. بالنسبة للكرياج ديال 15 على 80 علو متر ونص راه كيدير 68 درهم للمتر لينيير. بالنسبة للناس أو الفلاحة اللي مكيقدروش يديروا تسييج بالكرياج، عندنا عروض أخرى. العروض اللي هي كالتالي: بالنسبة العرض الأول هو التسييج بالسلك المشوك فقط والبوطو. بالنسبة للتسعود السلك مشوك ديال تي 16 علو البوطو جوج متر ونص كيدير 55 درهم للمتر لينيير. بالنسبة للتسعود السلك ديال تي 12 تسعود السلك مشوك ديال تي 12 علو البوطو جوج متر ونص راه كيدير 50 درهم للمتر لينيير. بالنسبة لستة سلوكا مشوكين
ديال متر ونص راه كيديرو 48 درهم المتر لينيير. بالنسبة لستة سلوكة مشوكين ديال تي 12، علو الكرياج علو البوطو متر ونص راه كيدير 45 درهم المتر لينيير. للتذكير المسافة بين البوطوات هي 4 متر. بالنسبة للاقتراح الثاني هو الكلوتير بالفيلي زائد الفيل داطاج، يعني كنلقاو الفيلي والبوطو والفيل داطاج. بالنسبة للعلو 2 متر راه كيدير 60 درهم المتر لينيير. بالنسبة للعلو متر ونص راه كيدير 55 درهم المتر لينيير. بالنسبة للاقتراح الآخر اللي هو كلوتير بالكرياج علو مترو زائد 3 سلوكة مشوكين. بالنسبة للكرياج اللي فيه علو ديالو مترو في الأنواع التالية، إما 15 على 50 ولا 16 على 80 ولا 16 على 100، راه كيدير 65 درهم المتر لينيير. هاد العرض فيه متر ونص كرياج و3 سلوكة مشوكين. بالنسبة للاقتراح الأخير، الناس اللي كتبغي دير الكلوتير مترو فقط، مترو فقط، فهاد الأنواع ديال الكرياج اللي نقولكم 16 على 50، 16 على بليتو 15 على 50، 16 على 80 و 16 على 100، راه الثمن هو 57 درهم المتر لينيير، فيها السلعة والخدمة وكلشي. كنتمناو أنكم تواصلوا معنا، والناس اللي ما داروش ابوني في القناة يديروها، يشجعونا بالتعاليق، بلي لايك ديالكم، بالانتقادات ديالكم. بالنسبة للواتساب ديالنا 06 48 28 23. بالنسبة للواتساب ديالنا 06 48 28 23 97. كنشكركم بزاف والى اللقاء، شكرا بزاف.